تتمنى تصير واهلك ما خلوك؟ والله كنت اتمنى اصير ضابط، بس الحمد لله والشكر مو اهلي اللي ما خلوني، المعدل ما خلاني، طلع المعدل 50.5 والحمد لله والشكر. بنت موعد راح. هسه اني مقبول حارس الباب مرافقات الكلية. سابقا ردت اصير كليه عسكرية، لكن والدي من خوفه علي ما خلاني اروح، لان تدرون تروح ببغداد وهناك دور. فيك زهير؟ زهير، ايش فيك زهير؟ صدق ايش فيك؟ والله طبعا ردت اتمنى اصير مغني راب، بس ابوي رجعني رايد يقول لي احنا ساده ولد رسول الله وعيب هاي السوالف. طبعا ردت اقدم ضباط، طبعا هاي امنيتي كنت اقدم عليها، بس لكن شنو المعدل ما يساعد، طلع لي 60.5 معدلي، وجينا هنا على التربية الرياضية، والحمد لله احنا من عشاق كره القدم، وان شاء الله نقدم افضل شيء. 2 3.